هون اللي قاعد باستراليا كل العالم بتروح بتاكل دامبلينجز ب$10 بس. كم قطعة بتقدروا تعملوا ما رح تتخيلوا. فنحن اليوم عم جرب انا فرجيكم هيدول الدامبلينجز يلي بتروحوا بتجيبوهم انتم من المحلات بتدفعوا حقهم بلاوي، بتقدروا تعملوهم بالبيت بسعر كتير رمزي يعني، وبيكونوا اطيب بكتير من اللي بتاكلوهم بالمحلات. 20 وحدة بيطلعوا تقريبا $30. نحن ب $30 عملنا 70 وحدة. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. تقريبا هون اللي قاعد باستراليا كل العالم بتروح بتاكل دامبلينجز، وهيدي الدامبلينجز كتير معروفة هون بس كتير غالية، وبس يروحوا على المطاعم بحطوا $150-200 يمكن لحتى ياكلوا، بياكلوا بس كم قطعة. وعطول مثل ما بتعرفوا انه بالمطاعم بس تروحوا الاكل ما بيكون مثل ما بينعمل بالبيت. فانا وين اليوم رايحين لحتى نجيب اغراض الدامبلينجز وفرجيكم قد ايه سعرهم كتير رخيص، لدرجة انه يمكن ب$10 بتقدروا تاكلوا كلكم سوا. فمثل العادي قبل ما نبلش ما تنسوا تعطوني اللايك وتشتركوا بالشانل اذا ما كنتوا مشتركين، واللي بحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام فيسبوك اللينكس بالديسكربشن تحت. وخلينا نبلش. هلا نحن رايحين لحتى نجيب الاغراض تبع الدامبلينجز. اكيد بالاخر رح فرجيكم قد ايه حقهم، قد ايه بكلفوا، وقد ايه هيدا الاماونت اللي كثير صغير كم قطعه بيعملكم. لانه اللي هون قاعد باستراليا بيعرف انه يمكن اذا بجيبوا 20 قطعه بيطلع حقهم $50-$60 $100 حسب المحل. فبدي فرجيكم انا انه مثلا ب$10 بس كم قطعه بتقدروا تعملوا ما رح تتخيلوا. واليوم اكيد دين رح تعلمنا كيف بنعمل دامبلينجز. رايحين هلا لنجيب اغراض like meat and veggies and ginger, garlic, soy sauce. Okay. Sure. Yeah. It's the secret ingredient. Secret ingredients. Okay. Okay, then you need this one, 5 spice powder. It's optional, sesame oil. نحن هلا مرقنا على اول محل، جبنا هيك كم شغله خضره وهيك قصص، وجبنا الريسيت الفاتوره. هلا حنروح نجيب اللحمه تبع الدامبلينجز وبنكفي لحتى فرجيكم قد ايه كلفتنا هيدي القصه كلها سوا. نحن هلا فاذا رح نبلش نعمل دامبلينجز. اول شيء خليني اخبركم شو موجود قدامنا. That's everything you need. أنا اليوم المساعد. We'll cut the fat loosely. Cut Okay. out the fat loosely, and then we're going to burn out the oil. اوكي. هيدول الفات، اوكي، يعني هول الدهنة تبع اللحمة. الدهنة من اصلا هيك قطع صغار وبنحطهم على النار لانه رح نستعمل بس الزوم تبعهم. بدكم تحطوها على نار خفيفة لانه بدنا نحن الزوم تبعها. بتحطوها على نار خفيفة، اذا بتقوي النار عليها بتحترق ما بيطلع الزوم. Okay, so this is 500 gram of meat. ملعقتين ملح، ملعقة بهار، هو 5 بهارات اسمهم هيك، بتلاقوهم وين ما كان في منهم. Add a little bit as you go. شوية مي، مثلا نحن اللبنانية او العرب بنحرك بالملعقة، يين بتحرك بالشوبستيك. Do not cut it super tiny, okay? Leave it like about yellow bean. اوكي جود. Okay. عم قلنا انه تقريبا كل شيء بدكم تقصوه من هيك فيجيتابلز لازم يكون، ما بدكم تقصوه كثير صغير، لازم يكون
بكبر حبة الفاصوليا، عرفتوا قصدي؟ فما بتقصوا كتير صغير يعني ما بيبين على الكاميرا، شي هيك بهالحجم يعني مثل حبة الفاصوليا، بكبر حبة الفاصوليا. صار عنا هون اللحمة مع البهارات تبعها، البهار والملح، وزدنا شوية مي وخلطتهم. اوكي، هون عنا الخضرة اللي قلت لكم عنهم، البصل الاخضر طويل والعشب الثاني الصينية اللي قلت لكم عنها، انتم فيكم تحطوا له حيلا شيء غير حسب انتم شو بتحبوا. وهون عنا الجنجر، اوكي، بنقصهم هالقد صغار مثل ما شايفين. سو هيدا زوم الدهنة كله سوا عمل زوم كتير يعني. تحطوه على نار خفيفة لأنه إذا بتحطوه على نار كتير قوية أول شي الدهنة بتحترق، ثاني شي الزوم اللي بينزل بيتبخر بيطير. Remember to stir the same direction. Don't change direction. اوكي. بتحركوا بنفس الميلة، يعني إذا بلشتوا مثل عقارب الساعة بتضلكم عم تحركوا مثل عقارب الساعة من أول ما بلشتوا بالقصص لتخلصوا. Add water as you go. فإذا حطينا الخضرة مع اللحمة وزدنا عليهم مي تنحركهم. And it depends like how much you love ginger. You can put a little bit more or a little bit less. اوكي. Doesn't matter, okay? Let me do it. وزدنا صويا صوص، نرجع بنخلط. سو مثل ما شايفين هلا هيدي الدهنة، زوم الدهنة بتزيدوهم على اللحمة تخلطوهم منيح. دامبلينجز هي كناية عن شو؟ مثل ورقة بتجي، وبقلب هالورقة بتحطوا هيدول الاشياء اللي خلطناهم، اوكي؟ واكيد في قصص تانية، بس انه هلا اجا وقت نعمل هيدي الورقة. سو خلطنا كل شيء بدنا نحطه من جوا، هلا بدنا نعمل هيدول الوراق يلي بنحط بقلب الشيء. هيدا الطحين بنحط 500 جرام يعني نص كيلو، وبتصيروا تزيدوا مي معهم لحتى يصيروا مثل العجين. فيكم تستعملوا حيلا طحين، اوكي. سو بتعملوا العجينه، وبس تخلصوا العجينه بتحطوها هيك بقلب جاط مثل ما شايفين، بتغطوا عنها. خلطنا اللحمه بالبهار بالملح بشويه مي، زدنا عليهم الخضره يلي قصيناهم، حطيناهم بقلب الجاط، وحطينا الفات يعني الدهنه تبع اللحمه على نار خفيفه لحتى تعطينا هيدا الزوم تبع الدهنه. بس طلعت الزوم حطيناهم بقلب مثل جاط صغير الزوم، وجينا عملنا العجينه مثل ما شفنا. العجينه خلطناها حطيناها بقلب كمان هيك شي جاط صغير، صحن صغير، غطيناها بمنشفه رطبه، بتحطوا عليها مي تعصروها منيح يعني، بدها تكون رطبه المنشفه او الشقفه، وبتحطوها على العجينه. وهلا اخر ستيب قبل ما نريح العجينه ل 20 دقيقه بدنا نزيد الزوم تبع الدهنه على هيدول اللحمه والخضره يلي عاملينهم هون. سو مثل ما شايفين هلا هيدي الدهنه، زوم الدهنه بتزيدوهم على اللحمه تخلطوهم منيح. هلا كثير منكم رح يسألني ليش عم حضر لكم دامبلينجز. اللي موجود هون باستراليا بيعرفوا كثير منيح انه الدامبلينجز هي
من اشهر الاكلات الموجوده هون باستراليا، خاصه للعالم اللي بدها تاكل اشياء على السريع او العالم اللي رايحه بدها تسهر مثلا بس خصوصي رايحه تاكل دامبلينجز بمطعم. فلهالدرجه الدامبلينجز مشهور. يعني فيكم مثلا انا اظهر من جماعتي يكون مثلا جوعان بدي اكل شيء بميل، في عالم بتميل تاكل سوشي، عالم بتميل تاكل دامبلينجز. نحن عندنا مثلا بلبنان او بالدول العربيه مثلا بنميل بنجيب سندويشة كفته، لحمه، طاووق، هالاخبار. هون لا، ما في منهم، هون ما في طاووق وهالاخبار. هون بتميلوا يا بتجيبوا سوشي يا دامبلينجز. هالقد الدامبلينجز مشهوره، بس الدامبلينجز هون كتير غاليه. يعني بتجيبوا هيك كم قطعه على السريع بيطلع حقهم يمكن 50 60 دولار. اذا رايحين انتم والعائله بتحطوا يمكن 150 200 دولار على دامبلينجز يلي هن هيك برمات صغار بدكم تاكلوهم ما بيشبعوا وما بيكونوا طيبين مثل اللي بتعملوهم بالبيت. فنحن اليوم عم جرب انا فرجيكم هيدول الدامبلينجز يلي بتروحوا بتجيبوهم انتم من المحلات تدفعوا حقهم بلاوي، تقدروا تعملوهم بالبيت بسعر كتير رمزي يعني، وبيكونوا اطيب بكتير من اللي بتاكلوهم بالمحلات. يعني هيدي الفكره بكل بساطه. This back for later. Cut it and then roll it. Cut like triangle because it will be easy later to form into. اوكي سو مثل ما عم تلاحظوا انه بتقصها بترجع بتبرمها بترجع بتقصها لحتى يطلعوا هيك شكل تراينجل. Yeah. Yeah. سو مثل ما شفتوا خلصنا نحن هلا. عم تشوفوا العدد قدامكم، عن جد عدد كتير كبير. تقريبا هو يعني how many pieces؟ 70. سو تقريبا 70 قطعة. عم نحكي نحن ب 70 قطعة عملناهم بس ب 30 دولار. الدامبلينجز اللي عم نقليهم بنفس الوقت بعده اللي عم ينسلق محطوط بالطنجرة. سو فيكم تحطوا الصوص اللي بدكم اياها. نحن رح نجرب هلا الفينيجر يعني الخل. رح نجرب نحط الخل وبدسهم Soy sauce. خل مع صويا صوص. Success. طيب فاذا هلا انا بدي احكي لكم هيدا الدامبلينجز عن جد طعمتهم بتاخذ العقل، بتعقد. يعني حتى مثلا يين حد ما بتعرف تحكي عربي وانا عم اقول لكم انه بتاخذ العقل، كان في اقول لكم انه لا مش طيبين يعني بكل بساطه ما بتفهم عربي. بس عن جد طعمتهم كثير طيبه. يعني هي نفس المنطق. اذا انتم مثلا رايحين تاكلوا بمطعم تبوله تنحسوا، مش رح تكون بنفس الطعم اللي بتعملوا التبوله بالبيت اكيد اطيب، او حمص او حيلا شيء بتروحوا على المطعم تطلبوه رح يكون كليا غير طعمي عن اللي بتعملوه بالبيت، لانه بالبيت بتعرفوا حالكم شو عم تحطوا، على طول بتحطوا افضل الاشياء. على كل حال عن جد كانوا كتير طيبين. جربنا السلق، جربنا القلي، فرجيتكم كيف بيعملوهم طريقه كتير هينه. والشيء اللي بياخد العقل انه بهيدا الاماونت الصغير من المصاري، يعني نحن دفعنا 30 دولار بس مثلا هيدي الصويا، this is الصويا رايت. سو هيدي الصويا حقها 8.50 يعني 8 دولار فاصلة 50 سنت، تنحسب 9 دولار. استعملنا منها انجأ نقطة، ليكو بعدها مليانة، انجأ نقطة حطينا تيك هيك انجأ نقطة. يعني فيكم تقولوا نحن ما استعملنا ال 30 دولار كلها، نحن استعملناهم منه يمكن 15 دولار او 10 دولار، عملت لنا 70 دامبلينجز. هل عم اقول لكم اياه انه انتم ب 10 دولار تقدروا تعملوا اكثر من 70 دامبلينجز. يعني مش معقول نحن صرنا نكبر الدامبلينجز لانه بدنا نخلص، تعبنا بالاخر نلف، بس هن بيجوا عادة صغار بالمطاعم. anyway هيك فرجيتكم كيف بيعملوا الدامبلينجز انا والشيفين. اذا حبيتوا هيك نوع من الفيديو كان هيك مهضوم على السريع بيسلي، علمتكم شيء جديد. ما تنسوا تعطوني اللايك وتشتركوا بالشانل اذا كنتم مشتركين. هون كبسة السبسكرايب هون او هون. واللي بحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام فيسبوك اللينكس بالدسكريبشن تحت. بشوفكم بفيديو جديد. باي.